فيديو فيديو. قاعد تطلع؟ ايه حلو. هاي الان في سماء بغداد. طيارات مسيرة. طائرة مسيرة. على الخضراء ابوي. وفوق الخضراء تحديدا. واحنا ما نعرف بالضبط وين، لكن هي فوق بغداد، فوق سماء بغداد. ليش بهالوقت هاي الطائرات المسيرة ظهرت الآن؟